السلام عليكم. إذن في هذا الفيديو غنقدم لكم تصحيح ديال مباراة كلية الطب والصيدلة بمراكش سنة 2018. التصحيح غادي يهم مادتي الفيزياء والكيمياء. ما تنساوش تابوناو في لاشين، بارطاجيو الفيديو مع الزملاء ديالكم باش الجميع يستافد. إذن غادي نبداو التصحيح على بركة الله. بالنسبة للفيزياء، السؤال الأول: دونك تكنيسيون مشع له تفتت من نوع ألفا عمره النصف هو 6 ديال السوايع. دونك ثابتة النشاط الإشعاعي ديالها، دونك إلا بغينا نحسبوه عندنا لامدا هي إلين دو دو على تي ان دومي، دونك هي إلين دو دو على 6 ديال السوايع في 3600. دونك الحساب هنا كيعطينا 3.2 10 أس ناقص 5 سكون موان زان، وبالتالي فالجواب الصحيح هنايا هو أو. السؤال الثاني: خلال حيول موجة ضوئية أحادية اللون طولها لامدا بواسطة شق عرضه أ، الفرق الزاوية تيتا هو دونك دائما تيتا هي لامدا على أ، اللي هو الجواب الصحيح هنايا هو بي. السؤال 3: لتكون موجة ضوئية دورية طولها لامدا كتساوي 500 نانومتر وترددها 1 كيلو هرتز، ما هو الجواب الصحيح؟ إذا هنا غنحسبو السرعة ديال الموجة. دونك سرعة الانتشار هي في كتساوي لامدا فوا ان، وبالتالي هنا الحساب كيعطينا هي 5 في 10 أس ناقص 4 متر باغ سكوند، اللي كتوافق لينا الجواب بي. بالنسبة للجواب او فهو خاطئ، لأن الضوء هذا فهو مرئي. السؤال 4: كتلة بدئية ام زيرو لمادة مشعة عمرها النصف هو تي تتناقص إلى ام زيرو على 64، يعني كتبقى في هذيك اللحظة هي ام زيرو على 64. دونك في المادة دونك الزمنية، دونك في المدة الزمنية. دونك حنايا دائما من تيكون عندنا بحال هاد الأسئلة هادي فكنحاولو نكتبو الزمن على شكل تي كيساوي ان في تي ان دومي اللي هي تي ناي، حنا مع العلم بأن ام في هذيك اللحظة هي ام زيرو على جوج أس ان. هنا في هاد الحالة هنا 64 هي جوج أس ستة، يعني ان هنا كتساوي ستة، يعني أنه تي فهي كتساوي ستة تي كبيرة اللي هي تي ان دومي، وبالتالي الجواب الصحيح هنايا هو. السؤال 5: التعبير الحرفي للمعادلة الزمنية لأفصول الحركة مستقيمة متغيرة بانتظام هو، دونك دائما هو 1 على جوج أ تي كاري زائد في زيرو تي زائد إكس زيرو، اللي هي الجواب الصحيح هنا هو بي. الدور الخاص، سؤال 6: الدور الخاص لنواة مارين يتكون من نابض رأسي لفاته غير متصلة وكتلته مهملة ومن جسم صلب كتلته 0.5 كيلوغرام و 1.5 سكوند. صلابة هذا النابض ك هي دونك عندنا العلاقة ما بين الصلابة والدور هي 4 بي كاري على تي كاري الكتلة، دونك هنا الحساب كيعطينا 8.76 نيوتن باغ متر، وبالتالي الجواب الصحيح هنايا هو بي. السؤال 7: نطلق جسما بدون سرعة بدئية من ارتفاع 80 متر، دونك إذا اعتبرنا احتكاكات مهملة وجهية 0.81 فإن الجسم يصل إلى سطح الأرض بسرعة، دونك عندنا في دائما بالنسبة للسقوط الرأسي بدون سرعة بدئية في كتساوي جذر مربع 2 جي اش، دونك الحساب كيعطينا 36.61 متر باغ سكوند، اللي هي كتوافق لينا الإجابة أ. سؤال 8: سعة المكتف المكافئ لجميع مكتفين سعتهما سي واحد و سي اثنان مركبين على التوالي. دونك السعة ديال المكتف المكافئ دونك 1 على سي او كتساوي 1 على سي واحد زائد 1 على سي جوج، وبالتالي سي او فهي كتساوي سي واحد فوا سي جوج على سي واحد زائد سي جوج، اللي هي الإجابة الصحيحة هنا هي سي. سؤال 9: نواتان من الهيدروجين يدمجان ويعطيان نواة دوتريوم اش واحد جوج، دونك و جسيمة هي دونك الدقيقة هنا المنبعثة يكفينا نكتبو معادلة الاندماج اش واحد زائد اش واحد واحد كتعطينا اش دو ان بلس اكس ان زد، دونك إلا درنا معادلة الانحفاض فا هنا خصها تكون كتساوي صفر و زد كتساوي واحد، يعني هنايا الدقيقة هنايا هي عبارة عن بوزيترون او ان زيرو، بالتالي الجواب الصحيح هنايا هو بي. السؤال 10: دونك موجة ضوئية طولها لامدا زيرو في الفراغ في وسط شفاف مع من انكساره ان، دونك يصبح طول هذه الموجة دونك هو دي، دونك اللي هي لامدا زيرو على ان، دونك لامدا كتساوي لامدا زيرو على ان. دونك هذا فيما يخص الفيزياء. غنشوفو دابا التصحيح ديال الكيمياء.
دونك السؤال 11 نعتبر ريفاميسين أو تعتبر ريفاميسين مضادا حيوي يستعمل لعلاج مرض السل وكذا لعلاج بعض تعفنات البكتيريا العين على شكل قطرات معبأة في قنينة من حجم 10 مليلتر. على الغلاف الخارجي للعلبة نجد مؤشرا هو مليون يو اي يونيتي اي دونك بورسون دونك مليون وحدة من ريفاميسين في 100 مليلتر. نعتبر الكتلة المولية لريفاميسين هي 720.8 غرام باغ مول. حدد التركيز المولي لريفاميسين علما أن 1 يو اي تعادل 0.01127 ميلي غرام. دونك هنا أول حاجة هنا غادي نخرجو نشوفو التعبير ديال البورسونتاج ماشي. دونك هاد البورسونتاج ماسيك دونك لي هو بي. دونك عندنا العلاقة ديال التركيز دائما هي بورسونتاج ماسيك فوا دي فوا 10 على لا ماس مولار، هذه الكثافة. في هاد الحالة هنا مادام معطاكمش الكثافة يعني أن غادي ناخدوها ديال المحلول المائي اللي هي 1. دونك هنا بي دونك عندنا بي غادي نحاولو نحولو هادشي للغرام باغ بورسون. دونك هنا دونك عندنا مليون في يو اي اللي هي هادشي 0.01127 ميلي غرام، خصنا نحولوها للغرام يعني عندي 1.127 غرام في 100 غرام من المحلول في المئة. دونك يعني 1.127 غرام في 100 غرام من المحلول، هذا هو البورسونتاج ماسيك في هذه الحالة. وبالتالي يكفي أننا دونك كما قلنا الدي هنايا في هذه الحالة هي 1، وبالتالي كفانا نعوضو غنلقاو هنا هي 15.6 في 10 ناقص 3 مول باغ لتر اللي هي 15.6 ملي مول باغ لتر. الجواب الصحيح هنايا هو دي. السؤال 12 يعتبر هذا الرمز تنبيه على خطورة المادة الكيميائية في كونها دونك هذا فهو تعني بأن المادة يمكن أن تلهب الأجسام القابلة للاحتراق أو تنشط نارا مشتعلة كتسمى كومبيغون بالفرنسية. كومبيغون ماشي انفلامابل. دونك هنايا هذه كومبيغون كتكون عندها هذا الرمز هذا. دونك هي دي. الحفاز دونك هو نوع كيميائي يسرع التفاعل الكيميائي صحيح، يظهر في المعادلة دونك فهو كيشارك في المعادلة ولكن لا يظهر فيها. يغير حالة التوازن كذلك لا خطأ. يسرع بنفس الكمية تفاعلين في المنحى المباشر وغير المباشر كذلك خطأ. عندما يكون أنزيمي فهو حالة خاصة للحفز المتجانس، هذا صحيح. دونك الجواب الصحيح هنا هو أ و أو. بالنسبة للحفز المتجانس يعني أن تكون الحفاز عنده يعني من نفس النوع ديال المحلول، يعني مثلا سائل الحفاز هو سائل عبارة عن محلول. السؤال 14 كلورة الكان تؤدي إلى تكوين مركب عضوي أحادي الكلور. عقلوا ركزوا على هاد أحادي الكلور، يعني عندكم في الكان كترتبط مع كلور واحد بنسبة ديال 45.2% من الكلور في الجزيئة. حدد الصيغة الإجمالية للمركب بي. دونك أنا أول حاجة خصنا نحددوها بعدا هي الكتلة المولية، ومع العلم أن الصيغة العامة ديال هاد المركب هي الصيغة ديال الكان غادي نحيدو منها هيدروجين رابطة وحدة وغادي نديرو بلاصتو كلور، هادي هي الكالورا عندنا هنايا. دونك كيولي عندو فيه كلور واحد كنحيدو هيدروجين تيولي تعوضو كلور. وعندنا الكتلة المولية غادي نجبدها من النسبة المئوية ديال الكلور اللي هي الكتلة المولية ديال الكلور على الكتلة المولية ديال الجزيئة في 100. بطبيعة الحال هنايا عندنا كلور واحد، لو انه عندي كتر من كلور غادي نضربو داك العدد ديال الكلور في الكتلة المولية ديال كل ذرة كلور، وبالتالي عندنا هنا الكتلة المولية تقريبا هي 78.5 غرام باغ مول. دونك من هنا عندنا الكتلة المولية التعبير ديالها هو 12، يعني الكتلة المولية ديال الكربون في ان زائد الكتلة المولية ديال الهيدروجين في 2 بلس 1 زائد الكتلة المولية ديال الكلور اللي هما 12 ان زائد 2 بلس 1 زائد 35.5 كتعطينا 78.5. دونك من هنا نقدروا نستخرجوا ان اللي هي كتساوي في هذه الحالة 3 ولا عوضناها. دونك الصيغة ديال هذا المركب هي سي 3 اش 7 سائل. الجواب الصحيح هنايا هو بي. سؤال 15 نعتبر تفاعل أكسدة النحاس بأيونات الفضة حسب المعادلة التالية. دونك خارج التفاعل هنا هو التركيز ديال أيونات سي دو بلس على التركيز ديال أل جي بلس أس 2 اللي هو اقتراح دي.
السؤال 16 دونك في غرفة ذات حرارة محيطة اللي هي 25 درجة سلسيوس ننجز الشكل التالي اللي هو عبارة عن عمود. دونك مقصورتي البطارية لهما نفس الحجم والسي معطاة بالمول باغ لتر. حنا دائما كنبداو التمثيل ديال العمود دائما القطب السالب نحو القطب الموجب اللي هو هذا. دونك قال لك هنايا يعبر عن الجهد، بغينا التعبير ديال الجهد على مستوى القطب السالب اللي هو نورمالمون الانود ماشي الكاثود. دونك عندنا الجهد هنايا في هذه الحاله غادي ترجعوا لافيش ديال اكسده اختزال اللي درتها. دونك عندنا جوار الانود عندنا ال اي كيعطينا ال اي بلس زائد ان الكترون، وبالتالي التعبير ديال الجهد هو او ان زيرو يعني الجهد ستاندار زائد 0.06 على عدد الالكترونات اللي هو واحد اللوغ ديال المؤكسد على المختزل. المؤكسد هنا هو ال اي بلس المختزل هو ال اي. الا كان واحد فيهم عباره عن جسم صلب فالتركيز ديالو كيساوي واحد، وبالتالي غادي نبسطوا هذا الشيء كتعطينا هي ان زيرو بلس 0.06 اللوغ ديال التركيز ديال اي بلس. دونك هذا تعبير صحيح هنايا في هاد الجوج هنايا هو هاد ا، لانه الا بدنا نميزو ما بين هاد الجوج هنايا راه غادي ا كو هذا ماشي سوليد، بالتالي هادي هي ا كو كيساوي. دونك غادي نعوضو نديرو السباق العددي هي ناقص 3 زائد 0.06 في اللوغ ديال 5 في 10 ناقص 3 اللي هو هنا كتعطيك ناقص 3.138 فولت اللي هي الإجابة دي. دونك عندنا جوج ديال الأجوبة صحيحة هنا هي أ و دي. سؤال 17 ننجز معايرة 10 مليلتر من محلول مائي من الأمونياك دي تركيز NH3 بواسطة محلول حمض كلوريدريك دي تركيز 10 أس ناقص 1. دونك حجم نصف التكافؤ هو 25 مليلتر. دونك نعطي بي كا كهي 9.2. بي اش عند نصف التكافؤ، بالنسبة للبي اش عند نصف التكافؤ فدائما كيساوي بي كا. دونك الجواب الصحيح هنايا هو بي، دونك هي 9.2. عطاونا هنايا الحجم عند نصف التكافؤ هو 25 مليلتر، وبالتالي الحجم عند التكافؤ هو 2 في 25 اللي هي 50 مليلتر. دونك الحجم عند التكافؤ هنا هو بي، يعني في الإكيفالونس هي 50 مليلتر. بالنسبة لتركيز المحلول المائي الأمونياك يكفينا نديرو العلاقة ديال المعايرة. عند التكافؤ عندنا التركيز ديال الحمض في الحجم ديالو عند التكافؤ على التركيز ديال القاعدة. دونك عندنا هي 10 في أس ناقص 1 في 50 على 10 اللي هي 5 في 10 أس ناقص 1 مول باغ لتر. الجواب الصحيح هنايا هو او، وبالتالي عندنا جوج ديال الإجابة صحيحة هي بي و او. سؤال 19 كتلة أنهيدريد الحمض اللي هي 30.6 غرام أو لا 0.4 مول تتفاعل مع كتلة ديال الكحول اللي كمية المادة ديالها 0.4 مول. دونك عندنا خليط متساوي المولات نحصل على كتلة إستر اللي هي 45 غرام أو لا بالمول هي 0.24 مول. الناتج أو الناتجين المحصل عليه أو هما هو. دونك هنايا عندنا أنهيدريد مع كحول فكيعطينا إستر زائد حمض. دونك الجواب الصحيح هنايا هو سي. بالنسبة للمردود هنايا هو كمية المادة ديال الإستر اللي هي 0.24 على كمية المادة ديال يعني المتفاعل المحيد هنايا بجوجهم عندنا خليط متساوي المولات، وبالتالي على 0.4. يعني هنا المردود ديال التفاعل هو N3 على N1 اللي هي 0.4 و20 على 0.4 اللي هي 60%. الجواب الصحيح هنا هو دي. دونك بهذا تنكونوا وصلنا التصحيح ديال مباراة كلية الطب والصيدلة بمراكش سنة 2018. متنساوش تابوناو في لاشين، بارطاجيو الفيديو مع الزملاء ديالكم. الى فرصة قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.